مين حيسبق الثاني يكون اسرع. معلم المصلحة. أنا زياد، للعالم ما بتعرفني قررت أعمل سلسلة 30 فيديو كل يوم جرب شغل. تابعوني، اعملوا لي follow لحتى تشوفوا الفيديوهات اللي جاية. عم صور سلسلة على تيك توك 30 فيديو كل يوم جرب شغل. فهالمرة قولي لي إني أكون شيف مأكولات بحرية. في نعمل تجربة عندكم ولا صعبة؟ هيدي يعني اليوم بدك تسوي. لا ما موجود. فينا نتواصل معه بالشكل؟ ال manager ما موجود، مسافر، ف لا بقدر فوت على المطبخ. خلينا نشوف محل تاني. فت عند المينة فمضغوطين كثير، قال لي انه هلا ما قادرين ابدا. حنشوف محل تاني. بشجعك. تشجع؟ مشي الحال قبله. شو يا شيف؟ شو بتحب تحكي؟ مع انه جيتني بوقت ابدا مش ظابط، بس حعلمك. تكون شيف بدك تكون ضابط اعصابك، اول نقطة. وعندك بحرية سمر وشرقية. شو بدنا نعمل؟ نحط قريدس. ها؟ مش تصير مظبوطة، ما تعيط. حنعمل تحدي هلا لنشوف مين حيسبق الثاني يكون اسرع، معلم المصلحة ولا التلميذ؟ مين حيربح، انا او الشيف؟ اكيد الشيف. اكيد الشيف. والبحر كويس يا ريس، ودخلك يا بسيط عليك. الشيف تقريبا اخذت معي 3 دقايق للف اللفات، قديش حتاخذ معك وقت؟ مين حيربح التحدي، انا ولا انت؟ انت عملت سندويشتين ب3 دقايق. صحيح. انا حاعمل 4 ونشوف كم دقيقة. صحيح. للأسف خسرت وربح الشيف، لكن مرات الجاي بدي اربح عليه. شو بتحب تقول كلمة أخيرة شيف؟ لا ذكرني اليوم كم سندويشة فات وكم سندويشة أنا فات. كلها يعني فرق، أنت 4 وأنا 2. بحب أتشكره للشيف نور إنه استقبلني أعمل هالتجربة عنده، رغم إنه كان في عنده ضغط كثير كبير وعجقة، ومع هيك دخلني للمطبخ خلاني أصور. وهيك بتكون خلصت تجربتنا لليوم. ما تنسوا تعملوا follow وتخبروني شو لازم اشتغل بالفيديو الجاي.